اهلا بيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جالكم فيديو النهارده جديد. هنعمل مع بعض كيكه اقتصاديه وسهله. معانا 3 كوبايات من الدقيق، هننخلهم كويس قوي، وبعد كده هنزل عليهم بكوبايه من السكر، وكمان نص كوبايه من الكاكاو. كل دولت بنفس الكوبايه بتاعه الدقيق، نفس السكر نفسها الكاكاو. احط معلقتين من الكربونات ومعلقتين صغيرين ونص معلقه صغيره من الملح. الكيكة بتاعتنا النهاردة اقتصادية جدا، مش هحط عليها ولا بيض ولا لبن. هقلب بقى كل الكلام ده كله مع بعضه، كله في اتجاه واحد. وما تنسوش بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتختاروا الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصل لكم. هجيب بقى كوبايتين من المية الدافية، مية دافية ولا ساقعة ولا سخنة قوي، دافية بس. كوبايتين من نفس الكوباية اللي انا عايرت بيها الدقيق، وهنزل عليهم كمان بمعلقة ونص من البن سريع الذوبان او البن العادي، وكمان حطيت معلقتين من الخل، وهنزل عليهم بكيس من الفانيليا. كيكه النهارده هتعجبكم جدا، جربوها. مش محتاجه ان انت تحطي بيض ولا لبن ولا اي حاجه. هنزل عليهم بنص كوبايه من الزيت على السمنه او زيت بس، وهقلبهم بقى كده مع بعض لحد ما يتجانسوا. جربوا الكيكه هتعجبكم، ما تنسوش تقولوا لي رايكم في التعليقات. قلبت كل المكونات مع بعضها كده بالطريقه ديت، وهاخدهم بقى وانزل بيهم على الدقيق اللي انا قلبته. خلاص هقلب بقى كله في اتجاه واحد. وما تنسوش بقى ايه، بصوا، هي الكيكه بتاعتنا ولا محتاجه خلاط ولا محتاجه مضرب، بالمضرب اليدوي عادي جدا. وهقلبها كلها في اتجاه واحد بالشكل ده. ولو لقيتها تخينه قوي تقيله يعني، هحط عليها شويه ميه. ولو لقيتها خفيفة هحط عليها معلقتين من الدقيق. خلاص. ولو مشيتي على المكونات مظبوطة مش هتحتاجي ولا مية ولا دقيق. دهنت الصينية بتاعتي زيت ونزلت بالمكونات دي، اكبر مقاس في الصواني. هاخدها بقى كده، وهكون لسه مولعة الفرن حالا، مش هسخنه قبلها، ومش هحطها على النار مباشرة. يعني هحطها ايه، بصوا هي كده مرتفعة بس درجة واحدة. وهقفل الفرن بتاعي بحتة قماشة كده عشان الهواء ما يخرجش، علشان الكيكة تطلع معايا مرتفعة مش هابطة. واجيب الخلاط واحط فيه كوباية صغيرة من اللبن، كوباية صغيرة من السكر، كوباية صغيرة من الزيت. انا عاملة بالكوباية الكبيرة بس انا عاملة نصها. وهحط كمان نص كوباية من الكاكاو الخام. وبعد ما ضربتهم في الخلاط طلعوا بالشكل ده. وهي دي شكلها في الاخر. جربوها هتعجبكم، ومع السلامة، اشوفكم في فيديو جديد.